سلام سلام، مرحبا بكم في قناتي مطبخ فوزية. جبت لكم وصفة اليوم سناك جوع الليل بذوق الشوكولاتة. كما عودتكم الوصفة سهلة، ما يديلكمش الوقت ويجيكم بزاف بزاف بنين. ننصحكم انكم تجربوه. في المقادير نحتاج نحتاج نصف كأس تاع شوفان، نديرو في الخلاط الكهربائي. من بعد زدت معاه علبة ياغورت طبيعي، وزدنا معاه علبة جبن طازج طبيعي كذلك. ومن بعد زدت نصف ملعقة كبيرة زبدة فول سوداني، وزدت معاه عسل طبيعي ملعقة صغيرة، وزدت معاه قرفة اختياري، نصف ملعقة صغيرة قرفة اختياري، الناس اللي ما تبغيش القرفة تقدر تستغنى عليها. وزدت كذلك نصف ملعقة كبيرة كاكاو بودرة. ومن بعد نخلطوهم في الخلاط الكهربائي تاعنا حتى يمتزجوا لنا كامل المكونات. من بعد زدت معاها انا مع التالي زدت معاها كاكاو بودر، وزدت معاها قطعه شوكولاتة سوداء كذلك رابيتها من التالي. ان شاء الله عجبكم الفيديو تاع اليوم، تنساوش دعموا ب j'aime، commentaire، partage. خليكم نقول لكم bye bye.